Hard for me to assess. There's the sirens now. Guys, are we okay? Right, thank you. Yes, I can. صبرت والله صبرت. المطار طاح المطار. المطار شو وين؟ صبرت والله صبرت. المطار طاح المطار. المطار شو وين؟ ماشي دور صبرت والله صبرت. المطار طاح المطار. المطار شو وين؟ ماشي دور صبرت والله صبرت. المطار طاح المطار. المطار شو وين؟ ماشي دور